في هالبورتريه؟ لوين رايحة؟ شايف اللعبة؟ هي نازلة جديد على السوق، صيني بس copy one original. هي كل سيارة صغيرة من هدول تعمل كرور كرور. لك يا ابني فوت فوت، قول شرطة واهرب بسرعة، مو توقف تصور جنبي. يعني شو شغلة نهيبة؟ طبعا هي بدك نشوف. انا من بعد ما اشتري البيت رح ظبط شوية تظبيطات صغيرة، دهان كذا كم ورقة يعني. الحقيقة عم ندور على مجموعة أجهزة بس تكون ثقيلة، ما بعرف تشتغلوا بهيك أنواع؟ يبعث لك رصاصة طاشة من ايد ابن حرام. طيب شو رأيك هلا نبعنا شي واحد من الشبرا بحقه؟ لك ما وقتها، طول بالك، مركزت لك محل ذهب، اما شو تحفة. أنا رح أدفع نص المتقدم سلف. عم تحكي بالمصاري وسيم؟ يا عيب شو معليك، كأنك ما بتعرفنا. بنور الله. لا العفو، ما في داعي للتأمين. تفضل ورجيها إياهم بالسيارة. بس ما لازم يجيب سيرة مصاري المزورة، لأنه الله وكيلك بيروح فيها. راجع. ولك عمي ورجيتك الموبايل ما رن من الصبح، أكيد أنت مخربط.